تسمع كل العشاير. هذه السيارة بموته ما حد يقبل يشيل العالم من ورا شيوخ العشاير، ما حد يقدر يشيل العالم من ورا هاي الشيوخ. الناس اذا شالتهم تبتلي وتطيح براسهم، مرة ميته وجهال بحاله خطره، بس من ورا الشيوخ العشاير الناس تخاف من المسؤولية، ما حد يقدر يشيلهم. الله ينتقم منكم، الله ينتقم من كل شيخ عشيره ياخذ اللي الناس قامت تخاف حتى تشيل هاي الناس. ناس موتة صار ساعة بالشارع، ناس تخاف تشيلهم من ورا الشيوخ العشاير، الله ينتقم منهم.